والقلوب عنده منطوية والسر عنده علانية الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله رؤوف رحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وقال تعالى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا أبا سفيان جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا أبا سفيان والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم मेरे मोहतरम भाइयों दोस्तों अल्लाह के कब्जे में है जमीन भी आसमान भी मौसम भी हवाएं भी बादल भी गर्मी भी सर्दी भी जिंदगी मौत भी अल्लाह ताला आपको बहुत जज़ाए खैर अता फरमाए। आप सब भाई बारिश में कीड़ते रहे बैठे रहे। अल्लाह की हिकमतें हैं अपने बंदों को, वो तो अपने बंदों के लिए मेहरबान है। क्या